إذا كنت تعتقد أن الهالات السوداء تحت عينيك سببها السهر فقط، فهناك احتمال كبير أنك مخطئ. والأغرب من ذلك أن بعض الأشخاص ينامون 7 أو 8 ساعات يومياً، ومع ذلك يستيقظون كل صباح والهالات ما زالت في مكانها، وكأن النوم لم يفعل شيئاً. لهذا، قبل أن تبحث عن كريم جديد أو وصفة منتشرة على الإنترنت، يجب أن نفهم أولاً ما الذي يحدث فعلاً تحت العين. المنطقة تحت العين تختلف عن معظم مناطق الوجه، فالجلد هناك رقيق جداً، وأرق بكثير من جلد الخدين أو الجبهة. لذلك، عندما تتوسع الأوعية الدموية الموجودة تحت الجلد أو يحدث احتقان في هذه المنطقة، يبدأ اللون الداكن بالظهور بشكل أوضح. وهنا يأتي السهر، عندما لا تحصل على نوم كاف أو عندما تكون جودة النوم سيئة، يتعرض الجسم لحالة من الإجهاد المستمر. ومع الوقت، تصبح الأوعية الدموية تحت العين أكثر وضوحاً، ويبدأ الوجه كله بفقدان نضارته المعتادة. لكن المشكلة أن كثيراً من الناس يظنون أن أي هالة سوداء تعني بالضرورة أنهم بحاجة إلى النوم أكثر، وهذا غير صحيح دائماً. هناك علامة بسيطة يمكن أن تعطيك فكرة أولية. إذا كانت الهالات تزداد بشكل واضح بعد ليلة سيئة من النوم وتتحسن نسبياً بعد عدة أيام من الراحة، فغالباً يكون التعب والسهر جزءاً مهماً من المشكلة. أما إذا كنت تنام جيداً منذ فترة طويلة ولا تلاحظ أي تحسن تقريباً، فقد يكون السبب مختلفاً تماماً، وسنتحدث عنه في فيديو آخر. الآن السؤال المهم: إذا كانت الهالات مرتبطة فعلاً بالتعب، فهل النوم وحده يكفي؟ في بعض الحالات نعم، لكن ليس أي نوم. هناك فرق كبير بين عدد ساعات النوم وجودة النوم. بعض الأشخاص يقضون 8 ساعات في السرير، لكن النوم متقطع أو غير مريح، أو يتخلله استيقاظ متكرر، وبالتالي لا يحصل الجسم على الراحة الحقيقية التي يحتاجها. لهذا السبب، ينصح معظم الأطباء بالتركيز على جودة النوم بنفس قدر التركيز على عدد الساعات. كذلك، هناك تفصيلة صغيرة لا ينتبه لها كثير من الناس: طريقة النوم نفسها. فعندما ينام الشخص بشكل مسطح تماماً، قد تتجمع السوائل حول منطقة العين عند بعض الأشخاص، خصوصاً في الصباح. لهذا، قد يساعد رفع الرأس قليلاً باستخدام وسادة إضافية على تقليل الانتفاخ والمظهر الداكن عند الاستيقاظ. ومن الأشياء التي يمكن أن تعطي تحسناً مؤقتاً وسريعاً استخدام الكمادات الباردة. فالبرودة تساعد على انقباض الأوعية الدموية مؤقتاً، وهذا قد يجعل المنطقة تبدو أفتح وأقل انتفاخاً. ولهذا السبب، يستخدم البعض أكياس الشاي المبردة أو الملاعق الباردة، أو حتى قطعة قماش نظيفة مبللة بالماء البارد. لكن يجب أن نكون واقعيين. هذه الحلول لا تعالج جميع أنواع الهالات. هي تساعد فقط عندما يكون جزء من المشكلة مرتبطاً بالاحتقان أو توسع الأوعية الدموية أو قلة النوم. وهناك سبب آخر أصبح شائعاً جداً في السنوات الأخيرة: الشاشات. الكثير منا يقضي ساعات طويلة أمام الهاتف أو الكمبيوتر أو التلفاز، ومع التركيز المستمر وإجهاد العينين لفترات طويلة، قد تزداد مشكلة الإرهاق البصري، ويشعر الشخص أن المنطقة حول العين أصبحت أكثر تعباً مع الوقت. لذلك، أخذ فترات راحة منتظمة أثناء استخدام الشاشات قد يكون مفيداً ليس فقط للعين، بل للمظهر العام للوجه أيضاً. لكن هنا أريدك أن تنتبه إلى نقطة مهمة جداً. إذا كانت الهالات لديك مستمرة منذ سنوات، أو موجودة عند أفراد آخرين من العائلة، أو لا تتغير مهما حسنت نومك ونمط حياتك، فغالباً نحن لا نتحدث عن هالات ناتجة عن السهر فقط. لأن بعض الهالات سببها التصبغات، وبعضها سببه شكل المنطقة تحت العين نفسه، وبعضها يرتبط بعوامل وراثية لا علاقة لها بالنوم إطلاقاً. وفي الفيديو القادم سنتحدث عن السبب الذي يجعل كثيراً من الكريمات تفشل في إزالة الهالات السوداء، ولماذا ينفق البعض المال على منتجات كثيرة
دون أن يحصلوا على النتيجة التي يتوقعونها. إذا وجدت هذه المعلومات مفيدة، لا تنسى دعم القناة بالاشتراك والإعجاب بالفيديو، وأخبرني في التعليقات: هل تزداد الهالات عندك بعد السهر فعلاً، أم أنها موجودة مهما نمت؟